معكم ان شاء الله. في هذا الفيديو غادي ندير لا كوريكسيون ديال الدوفوار نيميرو 3 بالنسبه للنيفو ديال ترون كومان سيانتيفيك بيوف. عندنا في ليكزامان يعني في هذا الدوفوار هذا عندنا دو زيكزارسيس. Pour le premier exercice, attendre la fonction f de x est égale moins x sur x carré moins 1. La première question, étudier la parité de la fonction f. Comment on dit la parité? C'est notre domaine de définition. Où est la parité? La parité, c'est de la vérification de deux conditions exactement. X appartenant à d de f équivalent x carré moins 1 différent de 0. هنا كنرجعو المعادلة بطبيعة الحال راكم عارفين هاد المسألة ونغيزو ليكواسيون. هاد ليكواسيون هادي اللي هي إكس كاري موان 1 إتيكال زيرو هادي إيدونتيتي ماركابل. سينون تقدر دير إكس كاري إتيكال 1 يعني إكس إتيكال غاسين كاري دو 1 اللي هي 1 أو بيان إكس إتيكال موان غاسين كاري دو 1 اللي هي موان 1. C'est-à-dire que إكس différent de 1 et x différent de moins 1. Donc, chaque valeur a deux valeurs interdites. On dit le domaine de définition, le y est égal r privé de moins 1 et 1. Ou l'on dira sous forme d'intervalle, il y a moins à l'infini jusqu'à moins 1, union min moins 1 jusqu'à 1, union min 1 jusqu'à plus l'infini. Mais il y a le domaine de définition. اش كيبان لينا في هذا الدومين؟ كيبان لي بانه سيميتريك بارابور ا زيرو، يعني من موان لانفيني موان 1 السيميتري ديالو هو من 1 بلس انفيني، ومن موان 1 ل 0 راه السيميتري ديالو من 0 حتى ل 1، يعني هذا ديجا سيميتريك بارابور ا زيرو. دونك بغينا لا باريتي، لا باريتي اللي كنهضروا عليها هي هذه، ها هي لا باريتي. يلا غنبداو في لا باريتي السؤال اللي باغي لا باريتي. دونك هنا قلنا il faut vérifier شحال من كونديسيون 2. pour la première condition ركزوا معايا مزيان. نجيو هنا ونديرو pour tout x appartenant à R privé de moins 1 et 1, on a moins x aussi appartenant à l'intervalle R privé de moins 1 et 1. Donc cette condition est vérifiée, elle est l'ensemble symétrique par rapport à 0. On va sur la deuxième condition pour tout x appartenant à R privé de moins 1 et 1, غنحسبوا l'image de moins x. فيما تبانلناش x غادي نعوضها، on va remplacer x par quoi? par moins x. غنشوف اللي عندي الفوق moins x حيت ديجا عندنا هنايا الاكس غادي نعوضها بالموان مع هاد الموان هادي تولي بلس. المهم حنا خليناهم شي كامل على شحال؟ على moins x لو تو كاري moins 1 est égal. ركزوا معايا مزيان عافاكم. الا جينا لهنا هاد الموان تخرج على برا لهاد الجي، ها هي موان وخلي موان اكس اللي كانت عندنا هادشي فرقنا هاد الموان جبنا لهاد الجي وهاد الموان بقات هنايا. داكا موان اكس كاري راه هي اكس كاري موان 1. يعني علاش خليت على هاد الشكل؟ شوفوا معايا موان اكس سور اكس كاري موان 1، ها هي الفوق موان اكس سور اكس كاري موان 1 يعني نفسها ولكن الموان اللي على برا. دونك هنايا كتساوي ليا موان اف دو اكس. هنا غنجيو نقول لهم دونك اف est une fonction impaire. Donc la parité ديالها impair. اش كتعني impair؟ يعني لا كورب ديالها خاصو يكون سيميتريك بارابور على لوريجين دو روبير. هذا هو المعنى ديال هادشي ديجا شرحتو. داكا. Alors pour la question numéro 2 شنو طلبوا مني؟ قال لي montrer que ها هي يعني فيها 2a و 2b. نمشيو ل 2a. قالوا لي montrons que f de a moins f de b sur a moins b est égal اللي هي ab plus 1 شي كامل divisé par a carré moins 1 facteur de b carré moins 1. donc بغاو هاد لا ديمونستراسيون حنا غادي نجيو ونكتبو ليهم on a هذا كيتسمى لو طو دو فارياسيون يعني f de a moins f de b شي كامل sur a moins b. ركزوا معايا فيكم. بالنسبة ل f de a غنجي لا فونكسيون هنايا هاد ال x on va remplacer x par a وعاوتاني on va remplacer x par b. هاديك هي f de a و f de b. داكا. نجيو هنا قلنا بالنسبة ل f de a غتكون عندي بحال هكدا
ركزوا معايا مزيان. اف دو ا هي موان ا سور ا كاري موان 1. هادي الأولى. عاد موان كوا موان بي، c'est-à-dire plus b sur b carré moins 1 شي كامل divisé par a moins b est égal. هنا يكون عندي توحيد المقام، عندي دينوميناتور كومان اللي هو a carré moins 1 فاكتور دو b carré moins 1. يكون عندي على هاد الشكل هذا، يكون عندي a carré moins 1 وهنا b carré moins 1 هادشي كامل sur a moins b. وهنا الفوق تكون عندي يعني هاد البسط هذا اللي هو النيميراتور، فهاد الدينوميناتور هذا تكون عندي موان ا فاكتور دو بي كاري موان 1 بلس بي فاكتور دو ا كاري موان 1. صافي دابا نجيو هنايا نحاولو نديرو دابا نضربو في مقلوب، يعني هذا مقسوم على هذا مقسوم على هذا، يعني نضرب في المقلوب ديال هذا. صافي يعني ننتقلو من هنا من لا ديفيزيون لو برودوي. دونك غتولي عندي هنايا موان ا فاكتور دو بي كاري موان 1 plus b facteur de a carré moins 1 شي كامل divisé par a carré moins 1 facteur de b carré moins 1 هادشي fois 1 sur a moins b. وندير هنا est égal، ندير عملية النشر développement. moins a في b carré هي moins a b carré moins a في moins 1 c'est plus a plus b في a carré c'est a b carré c'est a carré b, b moins 1 c'est moins b, شي كامل divisé par a carré moins 1 fois b carré moins 1 عاد fois 1 يعني l'inverse de a moins b. مزيان. ملي جينا هنا غادي نشوفو دابا الحساب ديال هادي كيفاش داير. هنا هذا مع هذا نشوفو شنو واقع باش غادي نعملو هنايا. الا لاحظتو ركزو معايا فاكم مزيان. الهدف ديالي هنايا هو خصني نعمل علاش باش تمشي ا موان بي مع ا موان بي. صافي مزيان. دونك غادي يكون عندي هنا الفوق الا لاحظتو عندي ا كاري بي ها هي، وعندي موان ا بي كاري ها وحده، عاد بلس ا موان بي غير قديتهم، وهنا ا كاري موان 1 فاكتور دو بي كاري موان 1 فوا 1 سور ا موان بي. هنا ات ايكال، هنا كيبان العامل المشترك هو ا بي. الوغ هنايا غادي نعملو ب ا بي. إلا درنا لا فاكتوريزاسيون بار ا بي اش غادي يبقى عندي هنايا؟ غتبقى ا. وإلا درنا لا فاكتوريزاسيون بار ا بي غتبقى هنا بي، يعني غتبقى ليا ا موان بي عاد بلس هاد ا موان بي هادي مقربناش ليها، هادشي كامل ديفيزي بار ا كاري موان 1 فاكتور دو بي كاري موان 1 فوا 1 سور ا موان بي. مزيان. دابا غادي نعملو ب ا موان بي. إلا عملتي ب ا موان بي غيبقى لينا هنا ا بي بلس 1 حيت ا بي غنحيدو ا موان بي غنحيدو، غتبقى لي عندي هنا 1 هادشي كامل ديفيزي بار ا كاري موان 1 فاكتور دو بي كاري موان 1 هادشي كامل فوا 1 سور ا موان بي. غتمشي ليا ا موان بي مع ا موان بي غتبقى عندي ا بي بلس 1 هادشي كامل ديفيزي بار ا كاري موان 1 فاكتور دو بي كاري موان 1. وهادي هي اللي بغا يوصلو ليها هنايا. دونك هادي هو لو طو دو فارياسيون اللي خرجنا. دونك يمكن ليا دابا غنمشي للسؤال الموالي اللي هو بي. قالوا لي ديتيرميني les variations de f sur les deux intervalles 0, 1 et 1 plus infini. Alors pour la question B, déterminant les variations de f sur les deux intervalles 0, 1 et 1 plus infini اللي كتقول لي. d'accord. دونك هنا بالنسبه لي فارياسيون يعني ماشي طلبوا منك طابلو ولا شي حاجه، ما طلبوا لا طابلو، يعني بغاو يدرسوا التغيرات، يعني واش كرواسون ديكرواسون خصنا نعرفوا شنو واقع. دونك اول حاجه كنمشيو نديرو لي شي دو سين ديالاش لو طو دو فارياسيون. ديجا عندنا لو طو دو فارياسيون حسبناه قبيله، الا عقلتو عليه اللي هو ا بي بلس 1 شي كامل ديفيزي بار ا كاري موان 1 فاكتور دو بي كاري موان 1. يعني هنا خصنا نديرو لي تيد دو سين ديال هادشي هذا. غنبداو انترفال بانترفال. غنمشيو للانترفال الاول ها هي سور الانترفال الاول اللي فرضوا علينا هما من 0 جوسكا 1. 0 عطاونا 0 فيرمي و 1 بطبيعة الحال اوفير حيت فالور انترديت. نمشيو هنايا الا بغيتي تدرس الاشاره ديال هادشي بشويه بشويه. غنجيو الاولاني اللي هو عندنا ا ابارتونون لانترفال 0 1. اش كتعني الهضره هادي؟ كتعني بان ا
نبدأ نمشيو ب حتى هي appartenant l'intervalle 0 1 كتعني بأن A comprise entre quoi et quoi entre 0 et 1 ولكن 0 ou égal on a strictement d'accord حتى B comprise entre quoi et quoi la valeur comprise entre 0 et 1 عاوتاني هنا strictement on a ou égal بغينا حنا نديرو l'encadrement ديال ديال النيميراتور بوحدو وديال الدينوميناتور حتى هو بوحدو نديرو بعدا ديال النيميراتور دونك هنايا A fois B 0 fois 0 et 1 fois 1 هادشي ديال l'encadrement إلا عقلتو دونك AB comprise aussi qu'entre 0 et 1 غنزيدو دابا واحد يعني في الأطراف جوج ملي كتزيد شي حاجة مكيتقلب لا رمز لا والو دونك غتكون عندي AB بلس 1 ركزو معايا غتولي هنا 2 وغتولي هنا 1 داكوغ شي حاجة محصورة بين واحد و جوج كيفاش دايرة إلي بوزيتيف باش نكونو متفقين عليها صافي مزيان محصورة قلنا ما بين واحد و جوج صافي دونك ممكن نجي هنا ونكتب دونك اللي لقينا دابا بأن AB بلس 1 لقيناها supérieur strictement à 0 ها وحدة عاد غادي نمشيو للدينوميناتور الدينوميناتور ديجا عندنا A هي A comprise entre 0 et 1 دونك إلا بغيتي A carré comprise entre 0 حتى هي et 1 مزيان وإلا بغيتي A carré وغتنقص منها واحد غتنقص واحد من هنا وواحد من هنا إلا قصتي واحد من هنا تولي هنا موان 1 وهنا غتولي عندي 0 شي حاجة محصورة ما بين موان 1 و 0 دونك إلى نيجاتيف دونك تأكدت بأن A carré موان 1 ستريكتمون نيجاتيف هادي وحدة وغنمشيو عاوتاني لبي كاري بي كاري لقينا حتى هي كومبريز اونتر 0 و 1 حيت بي محصورة بين 0 و 1 دونك إلا رفعتي هنا كاري هنا كاري هنا كاري مغيتقلب الرمز هو علاش حيت هادو بوزيتيف مزيان دونك بي كاري غنقص منها واحد إلا نقصتي واحد منها تعطيك عاوتاني حتى هي 0 نقصتي واحد هنا حتى هي موان 1 شي حاجة محصورة ما بين موان 1 و 0 إلي نيجاتيف دونك لقينا فعلا بأن بي كاري موان 1 inférieur strictement à 0 ولكن شنو بغيت انا في الدينوميناتور هنايا لاحظوا معايا بغيت لو برودوي هذا نيجاتيف وهذا نيجاتيف البرودوي ديالهم غادي يكون بوزيتيف دونك انا ممكن نجي هنا ونكتب دو A carré moins 1 facteur de B carré moins 1 كيفاش داير supérieur strictement à 0 لقيتي البسط supérieur strictement à 0 ولقيتي المقام supérieur strictement à 0 évidemment غادي يكون عندي le taux de variation supérieur strictement à 0 يمكن لك تجي هنايا وتكتب par conséquent bien alors عندنا le taux de variation T de AB كيفاش داير supérieur strictement à 0 par conséquent عقلوا على الريداكسيون عفاكم par conséquent la fonction f est strictement croissante sur l'intervalle اللي فارضين علينا 0 1 هذا الاولاني عاد يمكن ليا ننتقل للانترفال الثاني sur l'intervalle اللي فرضوا علينا من 1 jusqu'à plus infini من 1 jusqu'à plus infini بطبيعة الحال 1 كيفاش داير اوفير حيت فالور انترديت نفس الهضره هنايا اش نقولوا لهم اون ديما المعطيات ديما الغيداكسيون هي الامتحان داكا تحاول تغيديجي ماشي تكون فاهمها صافي وما تخرجش نجيو هنا on a A appartenant l'intervalle 1 jusqu'à plus infini et B aussi appartenant l'intervalle 1 jusqu'à plus infini et là c'est-à-dire que ركزوا معايا يعني A supérieur strictement à 1 B supérieur strictement à 1 دونك الجداء ديالهم AB supérieur strictement à 1 حيت واحد في واحد هي واحد غتزيد واحد دابا دونك AB زدتي واحد هنا تكون supérieur strictement à 2 و 2 supérieur strictement à 0 évidemment لقينا دونك البسط اللي هو AB plus 1 supérieur strictement à 0 ها وحده عاد نمشيو للدينوميناتور عاوتاني نفس الهضره اون لقينا ديجا A supérieur strictement à 1 الا بغيتي A carré غيكون supérieur strictement à 1 الا بغيتي A carré تنقص واحد من هنا تكون supérieur strictement à 0 وغنمشيو لبي حتى هي supérieur strictement à 1 رفع هنا كاري غتولي B carré supérieur strictement à 1 دونك B carré moins 1 supérieur strictement à 0 لقيت هذا بوزيتيف وهذا بوزيتيف دونك الجداء ديالهم A carré moins 1 facteur de B carré moins 1 غيكون supérieur strictement à 0 هذا الدينوميناتور يعني المقام وهذا النيميراتور اللي هو البسط هذا موجب وهذا موجب
موجب على موجب كيعطيني موجب. بوزيتيف سور بوزيتيف كيعطينا ان نومبر بوزيتيف. سيتادير كو غنجيو هنا ونقولو الوغ عندنا لو طو دو فارياسيون اللي هو تي دو ا بي كيفاش داير سوبيريور ستريكتومون ا زيرو. باغ كونسيكون هيا وبالتالي par conséquent f est aussi strictement croissante sur l'intervalle 1 jusqu'à plus l'infini. D'accord? Ou le 1 qui veut dire ouvert. Donc هنا يلا حيدنا la question B. من بعد قالوا لي déduire la variation de f sur l'intervalle moins l'infini jusqu'à moins 1 et moins 1 jusqu'à 0. حاولوا تركزوا معايا عافاكم. دونك نجيو لهاد لا كيسيون نديرو حتى هي هنايا باش ما نضيعوش الوقت. دونك لا كيسيون هنا لا كيسيون 3 تبعوا معايا مزيان. قالوا لي déduire هيا on déduit les variations de f sur les intervalles moins l'infini jusqu'à moins 1 ouvert et moins 1 jusqu'à 0. moins 1 ouvert وهذا fermé. لاحظوا هنايا هاد لا بارتي ديال اش لا باريتي اي لا فارياسيون كاينه علاقه بيناتهم. لقينا ديجا فواحد لا كيسيون الا عقلتوا عليها ها هي هنايا لقينا لا باريتي لا فونكسيون اي امبير. اش كتعني لا فونكسيون امبير؟ كتعني الا كان فواحد لانترفال مثلا هاد لانترفال هذا هاو من 1 جوسكا بلس انفيني كانت كرواسونت في المقابل ديالو يعني في السيمتري ديال هاد لانترفال خص تبقى ليا لا ميم فارياسيون. داكوغ هادي في لا فونكسيون امبير يعني لقيتها هنا كرواسونت الاخرى خاص تكون كرواسونت. لقيت هادي كرواسونت الاخرى خاصها تكون ديكرواسونت يعني في السيمتري ديالو. وشوفوا الانترفال الاخر تا هو ها 0 1 لقينا لا فونكسيون مثلا هنايا كرواسونت حتى الاخر المماثل ديالو غتكون فيه كرواسونت. دونك كتبقى ميم فارياسيون ما كتغيرش. ولا كانت بير كتغير كانت كرواسون كتولي ديكرواسون ديكرواسون كتولي كرواسون ولكن في السيمتري ديال الانترفال. مزيان. دونك نجيو هنا كيفاش غتقول ليه ديجا اون لا دابخي لا كيسيون بريسيدونت اف اي كي لقيناها لقينا كرواسونت sur les deux intervalles. لقينا في الاول ولقينا في الثاني الا عقلتو. داكوغ دونك sur les deux intervalles هيا les deux intervalles اللي هما من 0 jusqu'à 1. D'accord? Et l'intervalle de من 1 jusqu'à plus infini. Donc لقينا ديجا كرواسون. ونجي هنا تقول دونك ملي لقيتها كرواسون دونك في لي انترفال سيمتريك ديالهم غتبقى لا ميم فارياسيون. سيتادير غادي نقولو هنا دونك اف اي اوسي quoi croissante يعني strictement نسكتو croissante انا ما عندناش دابا مشكل. f est aussi croissante sur les intervalles اللي فرضوا علينا دابا moins l'infini jusqu'à moins 1 ها هو et l'intervalle moins 1 jusqu'à 0. علاش؟ car f est impair. D'accord? Ou تقدر تقول puisque la fonction est impaire donc la variation ne change pas كذا. المهم على حسب الجملة ما عندهاش مشكل. المهم الجملة اللي بانتك ساهلة ولكن تكون لوجيك ممكن تكتبها. داكوغ دونك دابا بقات لينا ان شاء الله اخر كيسيون اللي هي لا كيسيون 4. Alors pour la question numéro 4 يعني la dernière question في l'exercice numéro 1 طلبوا مني لو طابلو دو فارياسيون دو لا فونكسيون اف سور دي دو اف. دونك هذا هو الطابلو دو فارياسيون درنا اكس درنا اف. كنديرو الدومين ديفينيسيون هو الاول ها هو من موان لانفيني جوسكا لقينا جوسكا موان 1 ومن موان 1 مشينا ل 1 ومن 1 مشينا حتى لاش حتى بلس لانفيني. داكوغ ولقينا بان هادو دو فالور انترديت يعني غنجيو لهاد الموان 1 ونديرو لي دو بار. ركزو معايا مزيان. دونك هنا درنا لي دو بار. كي لقيتي لا فونكسيون من موان لانفيني جوسكا موان 1 قلنا تبقى لا ميم. لقينا كرواسونت ها هي لقينا كرواسونت كي لقينا في المماثل ديالها حتى هي كرواسونت.
هادشي لقينا غير دابا مزيان. ولقينا عاوتاني من موان 1 حتى ل 0 ومن 0 حتى ل 1. كي لقينا من 0 حتى ل 1 في الاول لقينا كرواسون. كي لقينا من موان 1 حتى 0 حتى هي كرواسون، يعني غتكون كامله ديجا كرواسون، غتكون بحال هكذا. داكوغ. دونك هادي كرواسون وهادي كرواسون حتى هادي كرواسون، وليماج ديال 0 غتمشي دير وغتعوض ليماج ديال 0 غتلقى 0 ديرها هنايا. هاهي هادي هي ليماج دو 0، يعني خصو يكون طابلو دو فارياسيون على هاد الشكل هذا. وهنا نكونو سالينا ليكزارسيس نيميرو 1، نمشيو ليكزارسيس نيميرو 2.